مرحبا يا جماعة، معكم ميركوري من Space Games. راح نلعب اليوم لعبة بعرف عنها شوي، بس يعني بعرف عنها، أول مرة راح ألعبها طبعا. هي اللعبة زي ما انتم شايفين Getting Over It. هذا ما بعرف اللعبة راح يتعلمها معي مبدئيا. أنا بعرف إن اللعبة جلطة، فعن continue جربت اللعبة كانت شغالة أمورها تمام، ف new game. زي ما انتم شايفين البني آدم بنطبخ قاعد في طنجرة معلق، ابصر ليش، بعرفش يسموها طنجرة، قدر، وبعرفش شو بيحكوا لها. اللي هو بدنا نمشي بهالفأس اللي معانا ونوصل لمكان معين. بيحكوا اللعبة جلطة. هلا هلا انا شايف الحركات جلطة شوي، بعرف انه بتحرك بالماوس هيك. اول اشي. There's no feeling more intense than starting over. هلا والله من If الشب. you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home, مين you have to بيشيل go back ال homework after spending an hour in the commute. اوعى اوعى. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. ما بنروح. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. زي كل Starting الأردنيين. over is harder than اوعى. starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. مش Feel free to مشكلة. go away and come back. احنا بني ادمين I'll be here. رايقين حبيبي، الله يسعدك، بس احنا رايقين والامور تمام. All right. Thanks for coming with me on this trip. حبيبي الله يسعدك. I'll understand if you have to take a break at any point. قلنا لا يا Find عمي. a safe place to stop and quit the game. Don't worry, بدوش I'll save your نلعب. progress always, حلو. even your mistakes. خد هيك. This game is a homage to a free game that came out in 2002 بلشنا titled Sexy بس Hiker. عادي عادي عادي. The author of امور that game was peace يا اخوان، Jazwair, امور a peace. mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. And B games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and freely, اطلع. and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products. قلت اطلع اطلع، يلا وحش. لا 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 وحش. طيب هاي بدها تكنيك معين. هنقرب الفأس. طلع، انزل انزل. لا لا، مش لهالدرجة تنزل. لا لا، عادي عادي، رايقين. شغل نسخ الجهاز معلم زي اللي كانت شغالة وأحلى منها. الأمور رايقة. اسحب يا Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut. خذ لك البايخة. طبعا الموسيقى اللي ضربت. الروق، اشرب شراب ال يا عيني عليك، يا عيني عليك. روح طالع، الله، اعطيها one more. الله عليك. لا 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 لا. In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B وحش. game. It's يا built عيني almost عليك. entirely out قطعنا of نص found and اللعبة. recycled وحش. parts. الله الله. And it's أعلم one of the كل most بداية. unusual and unfriendly games of its time. اطلع اطلع. لا لا In لا لا it, لا. your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain ترمي essential حالك. properties لا that give the ترمي game its حالك. flavor. No amount of forward progress is guaranteed. اسحب. Some لا لا لا. cliffs are too sheer or too slippery. لا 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 لا. And the player is لا لا لا. constantly, unremittingly in لا لا danger لا of falling and لا. losing everything. لا لا. Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest لا of the لا game. لا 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 بصراحة. It might take you an hour to get over that tree, and a lot of people never got past it. You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up لا and لا لا over. لا لا. And there's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real. Oof, sorry about that. So that. رجعنا. الله يلعن ابو شكلك وشكل اللي ماسك الفأس وشكل اللي اخترع اللعب. لا هدي هدي، روق روق ميركوري. كثر ما انا انجلطت يا زلمة بلشت احكي خربطنا نبلش يا زلمة. يا زلمة اطلع اطلع. ايوه وحش، كمل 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 يا زلمة فنان، يا زلمة فنان. ايوه لا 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 لا. Oh, it happened again. Keep on trying. Don't let it get to you. عادي عادي، رايق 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 رايق. ما يموتش. يلا يا رب، يلا يا رب، يلا روح روح. لا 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 لا، علقنا تعليقة بايخة، علقنا تعليقة بايخة. بصراحة يلا الله، لا لا لا. بعدين اخوي قالوا لي اللعبة زنطة بس مش هيك. اطلع اطلع اطلع. حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حول. يا زلمة مشان الله اطلع اطلع اطلع. طيب بدنا تكنيك معين. هلا هي مشكلتها لازم السرعة عشان يقدر يطلع، غير هيك بنفس الوقت ترجع حالك لورا. اثبت اثبت يا ولد. يلا كملها كملها كملها. يلا روح روح. علقنا الشراب. اسرع، ايوه اسرع اسرع. لا تشحلك لجوا، تشحلك لبرا. لا يا ابن العم. روح روح، الله يلعن ابو اللي جابتك. اطلع اطلع اطلع. ايوه. لا ليه نزلت؟ ليه نزلت؟ اطلع اطلع. لو كنت صرت احرك الماوس يا زلمة. تعرف نزيد ال mouse sensitivity شوي، شو رايكم؟ نزيد شوي نشوف هيك اللعب كيف. احا يعني شوي منطقي اكثر صار. بس الله يستر. If you need to take a break, it's okay. I've saved your progress. اذا بتضلك تحكي راح اكون بدي break اخوي، عشان اعرف وين ساكن. يلا لا لا لا. حبيبنا روق روق، اطلع فوق. لا لا غبي. ايوه يا زلمة، صاحبي صاحبي يا ابن عيلتي. اوعى اوعى. حلو حلو حلو. خلينا نثبت هون. المشكلة كيف من هون نوصل هناك؟ okay قبل ما يسحل، قبل ما يسحل، قبل ما يسحل. وقف سحل. كويس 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 كويس. نعمل هيك. الله لا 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 يا ابن الله. الله يكرمك. نزل تحت ونط. اسحب، اثبت، روح. The obstacles in Sexy Hiking are unyielding, حلو. and that makes the game unique. اوف اوف، اذا وقعنا على الجهة الثانية. I'm not sure Jazzuo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing. A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them. And it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real. عليك بس شدوا طلعنا لغاد. بدنا نعمل هيك. بالله عليك بالله عليك، نفسي اروح. لا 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 لا. طيب لا نعم او لا. اسحب روق على الهادي، روق، تعصبش، روق شوي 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 شوي. هذاك ما يبرومش عشان نعرف نطلع. روح. روق، اطلع اطلع حكينا. علم علم، بدنا نتساعد، بدنا نتساعد عشان نوصل. ايوه ايوه فنان، اسحب لعندك. هيك هيك تسمع الكلام، ما احسنت. لا لا نزل، لا حركات تضل تتغير. ولا انا مش عارف اتحرك ولا شو في. لا لا لا، اطلع اطلع اطلع، ينعن ابو الرجل، اطلع ينعن ابو الطناجر اللي حطوك فيها، اطلع. اطلع يا زلمة. دقيقة. على شكلنا ايوه ايوه، روق روق، حبك انا، روق. وحش وحش. روح. لا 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 لا. طيب نزل، ارفع، شد حالك. هو ليش ليش ليش؟ ايوه هيك يا زلمة، اعمل اللي بدك اياك تعمله مشان الله. لا بخك، اطلع اطلع. نجرب نعمل هيك. لا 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 يا زلمة، اطلع اطلع مشان الله. اللي بيطلع وبيحكي ليش انا هيك عم بعمل، يجرب يلعب اللعبة ويشوف الحركات. طبعا اللعبة تقدر تنزلوها من Steam يا اخوان، تجربوها، ما انصحش. ايه لا لا لا، ايش تسوي؟ اطلع اطلع وحش. كمان واحدة. أوه. لا لا لا، اسمع وحياتي. This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down. Mary Pickford. اخوان عادي عادي. Going down the road feeling bad. Getting there still, boy. Going down the road feeling bad. I'm going down the road feeling bad. Going down the road feeling bad, and I ain't going to be treated this way. Oh, Play them blues there, boy, play 'em. هاي الموسيقى روقتنا يا اخوان. عادي عادي عادي، نقدر نعملها عادي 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 Down in the عادي on my knees. عادي. I'm down in jail on my knees. Down in jail on my knees, and I ain't going to be treated this way. They feed me on cornbread and cheese. They feed me on cornbread and cheese. They feed me on cornbread and cheese, and I ain't going to be treated this way. Let's go to town, boys. Hey, buddy. Lord, Lord, Lord. لا لا عاد شو اسمه موسيقى على $10 shoe fits my feet. A $10 shoe fits my feet. $10 shoe fits my feet, and I ain't going to be treated this way. Going where the weather suits my clothes. I'm going where the weather suits my clothes. اوصى Going where the weather suits my clothes, and I ain't going to be treated this way. Ooh, ole, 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 ole. Calm down, boy, calm down. Hey, hey, hey. حتى اللي بالاغنية بيضحك علي. خلصت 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 الأغنية. اطلع اطلع، لا اطلع لك اطلع. لا يا زلمة ليش؟ ايوه مش ايوه مش ايوه كتير. ايوه وحش. لا اطلع. The soul would have no rainbow had the eyes no tears. John Vance Cheney. هذا شغال دي جي. تو اللعبة اللي عمل لي اياها هاي يا زلمة. بس قدم لقدام، بس قدم لقدام، بس قدم لقدام. مش اطلع والله. بلشت اياس اني اخلص اللعبة يا اخوان، ما راح اخلصها، بس بدي اتعدى المكان اللي كنت فيه، بس بدي اقول بدي ارجع عليه بس بس. لا لا لا، قال فيديو واحد اخلصها، والله ما بعرف ما نهايتها اساسا. لا روق روق، ده هيك يشد على الفأس كتير يا ابن الحلال. ها ما روح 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 اطلع علقنا. لا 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 يا ابن العبيطة، خفف ال sensitivity شوية، احسن شوي، مش احسن شوي. اطلع يا زلمة. اطلع اطلع. لا لا معلم معلم، اصحصح منك، بدنا نطلع. ليش؟ اطلع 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 مشان الله. مالك مالك يا زلمة مالك؟ لا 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 لا، شو استفدنا مسكنا فيها هاي؟ The pain I feel now is the happiness I had يلا روح before. روح روح ده. That's the deal. C.S. Lewis. جانا الفنجان ولا الكاس ولا الطاقية الزفت يا زلمة. لا، امشي امشي امشي. ايوه ايوه، بلشنا نشتغل صح، بلشنا نشتغل صح. ايوه ايوه، بعرفش شو بحكي. ايوه بس اطلع، بس اطلع، انا بحاول احفزك، بس اطلع اطلع. ايوه ايوه، زبطت معنا. اطلع اطلع، بدك تحفيز، اطلع، والله انك وحش، اطلع. لا لا لا، اطلع اطلع اطلع، والله هاي صعبة كثير. اطلع بس، اطلع اطلع. ايوه ايوه، لا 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 لا، اطلع وحش وحش. لا وحش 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 وحش. هاي زنخة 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 هاي زنخة. لا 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 I feel لا. within me a peace above all earthly dignities, a still and quiet conscience. William Shakespeare. هذا يضل يشغل عيال ده، اضل اعيد، انا اضل اعيد. وحش وحش، رجعنا نحن كنا، رجعنا نحن، رجعنا رجعنا. خليك فوت وحش على الهادي على الهادي على الهادي على الهادي. اطلع اطلع اطلع. ايوه حلوة. وحش. لا مش وحش، متوقعش، بس خلينا هون. اطلع لفوق. حاولت حاولت حاولت. لا لا لا، روق روق، مش هيك، روق. لا حكينا روق، تزعلش، روق يا معلم. ايوه، لا مش ايوه، اعطيها واحدة عالية، اعطيها واحدة عالية يا زلمة فنان، اعطيها واحدة. لا يا ابن الحفيطة، الجهة الثانية. امسك، اطلع اطلع. وحش فنان، اثبت. لا اثبت. الهادي، احنا رايحين نط. لا يا ابن ال... ابن ال... شان الله يا اخوان، شان الله، ايش في؟ ايش؟ لا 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 حبيبي. ايوه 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 ايوه، روق روق، حكينا حكينا روق. نقرب حالنا شوي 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 لو سمحت. نقرب حالنا شوي. روح، يلا يلا يلا. لا عادي. ايوه يا زلمة. لا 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 لا، بمزح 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 بمزح. تزبطناش. بدنا نطلع لفوق، بدنا نطلع لفوق لو سمحت. صح علم. ايوه هذا الجزئية بدنا نزيد ال sensitivity يا اخوان، معلش سمحوا لي راح اظل العب في ال sensitivity. اطلع اطلع. حلو حلو، اثبت مكانك بس. ننزل ال sensitivity وفيش غير هيك. ايوه اسحب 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 كمان. روح والله كل هذا عشان خففنا ال sensitivity. اطلع اطلع فنان، اطلع. لا لا، هو اغش، مش قادر اخش، اغش مش قادر اخش، غش مش قادر اخش. اثبت على وضعيتك. لا، الجهة الثانية. اثبت على وضعيتك، اثبت يا رجل. روح، ما تروحش، ارجع ارجع. لا، اثبت اثبت، روق. حطه فوق، حطه فوق. اطلع اطلع اطلع. ندخل كمان هنا، فوق كمان شوي. اوف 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 اوف. نوصل؟ لا، نخبطها خبط بس. طيب هنا كنت اجرب. نجرب. معلش اعمل هيك. بسم الله الرحمن روح. لا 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 لا. طيب طيب، انا عارف انها خطرة بس نجرب. اذا هاي زبطت ان شاء الله انه راح نوصل. روح. اوف اوف اوف. لا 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 لا. اطلع اطلع يا حبيبي، يا حبيبي اطلع، يا حبيبي اطلع، احبك انا، اطلع. خاطر ادعولي. When you're building a video game world, you're building with ideas. And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into a certain shape that can be played with. And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas. مش عارف شو اعمل هون يا اخوان. بحاول ادحش حالي دحش. مسكني مسكني. ايوه ايوه، وضعيتنا مش كتير يا زلمة. اطلع، اذا بتقع راح انتحر. الشي الشي موت. روق روق. ايوه هيك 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 منيح. سدش حالك لبرا، لجوا، مش لبرا. نحكي يا ابن الحلال. ايوه لجوا. لا لا لا. بلاش نزحلق، بلاش نزحلق يا اي. تعال طلعنا عشان الله. لا كمان كانك تنزل يا اخي. وقحتك يا اخي، وقحتك يا اخي، وقحتك يا اخي، وقحتك. كيف نرجع على نفس الوضع اللي كنا فيها قبل؟ طيب هاي نحكي عنها يمكن تزبط معنا. ارفع حالك شوي شوي، لأنه إذا نوقع الجهة الثانية خلص راح نموت. وحش يا زلمة، أحسن وضعية قبل. بس كيف نطلع هون؟ هذا السؤال الذي يطرح نفسه. شو بده طلعنا هون؟ هون فعليا في وسع له يفوت. ايوه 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 ايوه، احسن وضعية لحد الان. لازم نمسك في الضوء هذا موجود. اسحب حالك. لا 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 لا، يا عبيط ابن لا. اسحب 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 يا زلمة. You cannot now believe that you will ever feel better. But this is not true. You're sure to be happy again, and knowing this, truly believing it, will make you less miserable now. Abraham Lincoln. ما راح اكمل. اها تعرف حتى نرجع لورا. رجعوني رجعوني رجعوني، بديش بديش اكمل. رجعوني رجعوني. دبل هون، خليك هيك. ايش كان؟